الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. هذا البرنامج برعاية شركة ياسر العوضي للأثاث المودرن، مجموعة شركات ريتاج وسما دبي ويوسفكو العالمية للاستثمار العقاري، رئيس مجلس الإدارة رجل الأعمال المصري محمد صدقي الجعفري.